السلام عليكم اخوان. السلام عليكم اخوان. ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. محاضرتنا اليوم هارت ساوند اند مرمر. rubs. The pericardial fraction rub can be heard in pericarditis and inflammation of the pericardium. هذا fraction rub يسموه pericardial fraction rub. هذا احتكاك شغاف عضلة القلب. يحصل في حالة pericarditis التهاب شغاف القلب inflammation of the pericardium. The sac surrounding the heart. هذا شغاف القلب هو عبارة عن الساك الكيس الذي يحيط يغطي عضلة القلب. This is a characteristic scratching, creaking, high-pitched sound emanating from the rubbing of both layers of inflamed pericardium. هذه مواصفات مواصفات هذا الصوت الفراكشن رب. أما scratching أما خرخشة أو كيكينج صرير أو high pitched sound أو صوت عالي التردد ينبعث من rubbing of من خلال عن طريق rubbing of احتكاك of both layer of inflamed pericardium من احتكاك طبقتي شغاف القلب. It is the loudest in the systole. ممكن يحدث هذا الدوي في مرحلة السيستول يمكن سماعه ويكون عالي، وأيضا يمكن سماعه في حالة but can often be heard at the beginning and at the end of the diastole. It is very dependent on body position and breathing and change from hour to hour. ويمكن سماع أيضا في مرحلة بداية ونهاية الدايستول. وهذا طبعا يختلف أيضا حسب وضعية الشخص body position أو breathing أو التنفس، أو يتغير هذا من ساعة إلى أخرى. هذا الرسم كما تلاحظون هذا البيركارديوم، هذا شغاف القلب اللي يغطي عضلة القلب، يكون من طبقتين داخلهم سائل، بيناتهم سائل فلويد. هاي عندما يصير انفلاميشن يصير رب، هذا فراكشن رب، احتكاك الطبقتين مع بعضهما، لذلك نسمع هذا الصوت. الهارت murmurs are heart sound produced when blood is pumped across a heart valve and creates. هذا أصوات المرمر تحدث نتيجة انبعاث الدم خلال الصمامات أو ضخ الدم من خلال الصمامات، لذلك يتكون هذا الصوت. A sound loud ممكن سماع هذا الصوت عن طريق السماعة stethoscope. There are two types. طبعا هناك نوعين من المرمرز. طبعا السيستوليك النوع الأول يسمى systolic murmur. There are two types of murmur. النوع الأول هو functional murmur. Physiological murmur is a heart murmur that is primarily due to physiologic condition outside the heart. هذا يكون الصوت يسموه صوت وظيفي، بالوظيفة، خلل بالوظيفة. فسيولوجيكال مرمر هذا نتيجة يكون خارج عضلة القلب، أي مثلا خلل أو مرض أو نزف قرب القلب يحدث، لذلك يمكن سماع هذا الصوت يسموه فانكشنال مرمر. والصوت النوع الثاني مرمر ار ديو تو ستراكشرال ديفكت، نتيجة عيوب خلقية، نتيجة عيوب بالستراكشر، تركيب عضلة القلب in the heart itself، نفس عضلة القلب. Functional murmur are being innocent murmur. تكون هذا عضلة الصوت المرمر الفانكشنال الوظيفي يكون innocent، يكون صوت خافت أو خفيف. كما تلاحظون هنا الفالف عندنا 4 صمامات. صمام الترايكازود فالف هذا 3 الشرف، وعندنا البلمونري سيميلونر فالف، وعندنا الماترال فالف بايكازود فالف، وعندنا الصمام الاورتيك فالف. هذا كما تلاحظون بهذا الشكل. presence of abnormal passage through which blood flow in or near the heart. مثل ما قلنا هذا الصوت يكون قريب من القلب، هذا الفانكشنال، ويكون باثولوجيكال مارمر should be evaluated. طبعا يمكن يشخص عن طريق اخصائيين هذا الصوت الفانكشنال. الهارت مارمر طبعا are most frequent categorized by timing، اكثر شيء تصنف عن طريق التوقيت.
مثل systolic heart murmur و diastolic heart murmur. طبعا تختلف هذه اختلافات differing in part of the heartbeats. classification of murmur. أنواع المرمرز. طبعا murmur can be classified by 7 different characteristics. حسب 7 مواصفات يمكن تصنيف أصوات القلب عن طريق أولا التايمينج، عن طريق التوقيت، الشيب الشكل، لوكيشن الموضع أو الموقع، راديشن يعني أو انتقال الصوت أو الإشعاع، intensity الشدة، البيتش عفوا البيتش نغمة الصوت، and quality نوعية الصوت. number 1 timing refer to the whether the murmur is a systolic or diastolic murmur. يشير إلى أما systolic or diastolic murmur. timing. الشيب refer to the intensity over time. murmur can be crescendo decrescendo or crescendo decrescendo. كلمة crescendo تسمى كلمة إيطالية. هذا حسب الشكل، يعني شكل الصوت يمكن أن تصنيفه. هاي كريشيندو، هاي مثل ما تلاحظون هذا الشكل كريشيندو gradually get louder، يعني بشكل تدريجي يرتفع الصوت بشكل تدريجي، يسموه كريشيندو. ديكريشيندو gradually get soft، انخفاض الصوت بشكل تدريجي. كريشيندو murmur progressively increase in intensity، زيادة تدريجية بشدة الصوت، كريشيندو تسمى. decrescendo murmur progressively decrease in intensity، انخفاض تدريجي. with crescendo murmur diamond، هذا ارتفاع وانخفاض تدريجي هنا يكون crescendo murmur diamond، يشكل على شكل diamond or kit shaped murmur. a progressive increase in intensity is followed by progressive decrease in intensity. كما يوضحها هذا الشكل. شوفوا هذا الشكل diamond shape، كريسيندو ديكريسيندو، دايموند شيب إيجكشن. وهذا طبعا سيستوليك ديكريسيندو، انخفاض تدريجي. وهذا دايستوليك ديكريسيندو، انخفاض أيضا تدريجي، مرحلة دايستول. هذا الشكل أو الرسم يسمى فونوكارديوغرافيك. نمبر 3 لوكيشن. اللوكيشن شنو الموضع؟ يعني احنا افضل موضع ممكن ان نسمع به اصوات القلب عن طريق بواسطة السماعة وين؟ هنا طبعا يوجد 4 مواقع. four location are number 1 aortic region، منطقة الأورتيك. the second right intercostal space. number 2 pulmonic region in the second left intercostal space. number 3 tricuspid region in the fourth left intercostal space، أو مرات يقولون fifth، بعض المصادر يقول fifth left intercostal space. ال 4 matral region، منطقة الماترال الصمام التاجي، نسمعه وين؟ in the fifth left mid clavicular intercostal space. وهذا الشكل يوضح هذا الكلام. 4 مواضع. هاي الموضوع الأول أورتيك، منطقة الصمام الأورتيك هنا نسمعه. منطقة البلمونري فالف هنا بالمونيك. المنطقة الثالثة هاي ترايكاسبيد. المنطقة الرابعة ماترال هنا بالفيفث انتركوستال سبيس، أو ميد كليفيكولار لاين، هذا على منتصف الخط، هذا منطقة الأبكس تقريبا. هذا كما تلاحظون هنا أيضا بالشكل. وين نضع ستيثوسكوب، هنا نضعها في المناطق الأربعة لسماع أصوات الصمامات. الاديشنال مانوفر كان بي بيرفورمد فور ذا، طبعا أيضا ممكن أكو بعض الوضعيات نستطيع أن سماع صوت القلب، أما عن طريق يعني استلقاء المريض على ظهره، أو ليفت لاترال ديكيوبيتس، أو يتمدد المريض يستلقي على جانبه الأيسر، أو يكون المريض في وضعية الجلوس sitting upright، في وضعية الجلوس يكون قائم ومنتصب، أو يكون وضعية leaning forward and exhale، أو يكون وضعية الميلان إلى الأمام مع يعني exhaling مع طرح الزفير. radiation انتقال الصوت أو شعاع الصوت refer to the where the sound of the murmur radiates، يعني وين هذا الصوت ينتقل. the rule of thumb is that the sound radiates in the direction of the blood flow. طبعا حسب قانون الإبهام بأنه يكون الصوت ينتقل radiation حسب بشكل، حسب direction باتجاه جريان الدم.
5 intensity refer to the loudness of the murmur. ها شدة الصوت الشديد يعني دوي هذا الصوت، وهذا is graded according to the Levin scale from 1 to 6. ويمكن هذا يعني الانتنسيتي الشدة تصنيفها إلى حسب قانون معيار سكايل ليفن من 1 إلى 6. نضعها في سكايل ليفن سكايل from 1 to 6. number 1 the murmur الصوت يكون is only audible on listening. ممكن سماعه فقط عن طريق الإصغاء الجيد carefully for the sometime بعض الأحيان. number 2 the murmur is faint. يكون الصوت هذا خافت but immediately audible on placing the stethoscope on the chest. عندما نضع السماعة على الصدر ممكن سماع هذا الصوت. هاي number 2. number 3 a loud murmur readily audible but with no palpable thrill. هذا يكون صوت له دوي ويمكن سماعه ولكن no palpable thrill، ولكن لا يمكن الشعور والإحساس بالاهتزازاته. number 4 a loud murmur with palpable thrill. يكون هذا الصوت أيضا ممكن عالي وممكن سماعه، وممكن أيضا في هذه المرحلة ممكن أيضا أن نشعر باهتزازاته. number 5 a loud murmur with palpable thrill. أيضا هذا مثل النوع الرابع، ممكن أن نشعر عالي وله دوي، ممكن أن نشعر باهتزازاته. the murmur is ولكن يكون so loud جدا يعني عالي الدوي مالته that is audible with only the rim of the stethoscope touching the chest. مجرد يعني أن نضع حافة السماعة على الصدر ممكن سماع هذا الصوت. أما number 6 a loud murmur يكون الصوت دوي الصوت هذا with the palpable thrill، أيضا يمكن أن نحس باهتزازاته. the murmur is audible ممكن أن نسمع هذا الصوت with stethoscope بالسماعة not touching بدون أن ملامسة صدر الشخص. مجرد نرفع السماعة يمكن أن نسمع هذا الصوت. البيتش نغمة الصوت may be low medium or high، أما تكون منخفضة أو متوسطة أو عالية and is determined by whether it can be auscultated based with the bill or diaphragm of the stethoscope. أما عن طريق البل أو الدايفرام نستطيع أن سماع نغمة الصوت. quality نوعية الصوت refer to the unusual characteristic of the murmur such as blowing، يعني هاي نسمع الصفات الأصوات الغير طبيعية مثل إيش أبلونج، يعني أبلونج هو النفخ، يعني أصوات نسمع صوت مثل النفخ، أو الهارش أو الهارش يعني صوت الخشن أو القاسي أو المزعج، الصرير أيضا يسمى. أو نسمع صوت الرامبلينج. الرامبلينج يعني هو الصوت يكون مثل الخشخشة بي أو القرقرة، نسمع صوت خشخشة أو قرقرة أو زمجرة. or musical صوت موسيقي، يعني نسمع يعني متفاوت الأنغام والألحان، يعني في هذه الحالة القلب نسمع أصواته، تارة يكون يعني منتظم أصواته ثم يتغير من الانتظام إلى أصوات قرقعة أو خرخشة. مثل آلات الموسيقى، يعني الآلات الموسيقى متنوعة نستعمل بها الناي والعود وغيرها، فهذا أيضا يكون متنوع الأصوات يسموه ميوزيكال. تفاوت الصوت يكون منتظم، تارة يعني إيقاع بي تارة، هذا ميوزيكال. مينومونكس هاي مناورات، بعض يعني نستعمل بعض الحروف مختصرات حروف لكلمات، هي حروف تدل على كلمات، تفيدنا في التذكر يعني. منها سكاربت، هاي سكاربت المصطلح، هاي الاس سايت الاس سايت السي كونفيجريشن اور شيب، يعني هاي الشيب شرحناه. الار راديشن انتقال الصوت او اشعاع. الاي انتنسيتي. البي بيتش مثل ما قلنا نغمة الصوت and quality and timing in the cardiac cycle. والتي timing. The use of two simple mnemonics may help differentiate systole and diastole murmur. هتفيدنا في تشخيص نوعين من الدايستول، سيستول دايستول مurmur. من ضمن هذه المصطلحات مثل أو الحروف باس، كلمة باس and كلمة بيت، هي حروف مختصر لكلمات. الباس pulmonary and aortic stenosis are systole while البيت while
rate pulmonary and aortic insufficiency regurgitation are diastole. هاي مرحلة diastole. mitral and tricuspid defects are opposite. بالمقابل اضطرابات الصمام التاجي والثلاثي الشرف تقابل هذا المصطلحات. المانوفر، اكو بعض العمليات المانوفر تسمى most murmur will increase or decrease. بعض هذا يعني الأصوات أما تزيد أو تقل in volume بالحجم. وين the patient عندما يكون الشخص أو المريض ينجز بعض يعني الحركات أو الفعاليات أو الأفعال، من ينجز الشخص المريض بعض الأفعال هذا الصوت أما يقل أو يزيد أو بعض الحركات. This dynamic quality، هاي نوعية الحركات of murmur is used as a clinical tool، تعتبر أداة سريرية during the patient physical examination to aid in diagnosing a specific murmur. هذا تستعمل في تشخيص السرير، تشخيص المريض، فحص المريض، التشخيص تشخيص بعض الأصوات لهذا هذه الأفعال اللي يسويها الشخص. ممكن أن نشخص ببعض الحالات أو الأصوات أو الحالات المرضية أيضا. Some example of how maneuver change the intensity of specific murmur include. شلون تغير من شدة الصوت هذه الأفعال. مثلا النوع الأول من هذه الأمثلة hand grip، هاي قبضة اليد. قبضة اليد increases after load، هاي الزيد مرحلة الافter load. الزيد مرحلة الافter load، الحمولة النهائية من الدم، يعني after load بعد ما يعني البطين يمتلئ بالدم، يعني ضخ الدم، هاي المرحلة يسموها after load. hand gripping قبضة اليد increases the strength of aortic. شنو فائدتها هاي؟ يعني يقول الزيد strength of aortic regurgitation، الزيد aortic regurgitation، أيضا increase mitral regurgitation and ventricular septal defect murmur. الزيد هذه الحالات هي هاي قبضة اليد. it decreases يعني أصواتها it decreases وتقلل the intensity of murmur due to hypertrophic obstructive cardiomyopathy and mitral valve prolapse. وتقلل شدة أصواتها في حالات نتيجة الهايبرتروفيك obstructive cardiomyopathic and mitral valve prolapse، وتدلي صمام التاجي. النوع الثاني يسمى سيجويتنج هو increases preload، زيد مرحلة البريلود. مرحلة البريلود وضع القلب الميكانيكي في نهاية الانبساط، هذا في مرحلة انبساط القلب يسمى late ventricle and diastole. نهاية الفتحة مرحلة الانبساط. increases preload. Sequencing increases the intensity of aortic stenosis، هاي الزيد الانتنسيتي of aortic. ذيك كانت عند قريب الزيد أيضا strength aortic. هاي increases the intensity of aortic stenosis، mitral stenosis، aortic regurgitation and mitral regurgitation. It decreases the strength of murmur due to hypertrophic obstructive cardiomyopathy and mitral valve prolapse. يعني هي هم مثل مثل المرحلة الأولى قبلها، مثل الهاند جريب أيضا، بس ذيك الزيد الأفتر لود وهاي الزيد بريلود. مثل ما تلاحظون هذا الرسم يوضح مرحلة النورمال، هاي نورمال. أيضا هذا فونوغراف، هذا فونوكارديوغراف، هذا مرحلة النورمال. وهاي مرحلة الأورتيك ستينوسيس. مرحلة الأورتيك ستينوسيس هكذا يكون الصوت يسجل، صوت القلب هيك هكذا مثل ما هذا الرسم الجراف. الماترال ريجارجيتيشن هذا مثل ما تلاحظون هذا الرسم. الأورتيك ريجارجيتيشن هكذا يصير الرسم مالته. والماترال ستينوسيس هكذا. وبيتن داكت ارتريوسيس أيضا هكذا رسمها. بالفونوكارديوغرام from normal to abnormal. المانوفر الثالث هو فالسالفا decreases preload، هذا يقلل مرحلة البريلود. Valsalva increases the strength of murmur due to hypertrophic obstructive cardiomyopathy and mitral valve prolapse، يعني هي تقريبا عكس قبلها.
عكس اللي قبلها. It decreases the intensity of aortic stenosis, mitral stenosis, aortic regurgitation, mitral regurgitation and ventricular septal defect. عذرا. Number 4 standing abruptly. standing abruptly هذا التوقف الفجائي. الفالسالفة هسه هي بالعربي يعني هي هاي الفالسالفة هاي عبارة عن يعني الشخص أو المريض يأخذ نفس ويغلق الفم مالته ويغلق الأنف ونقول له ينفخ. من ينفخ هنا هاي الحالة حتى تستعمل أيضا في حالات علاج بعض الحالات الأريثيميا. إذا كنت هارت تاكيكارديا إذا ما ينزل فيقولون له أخذ نفس ويحبس هذا يسد الفم مالته والأنف وينفخ. هاي الحالة أيضا تساعد في علاج الهارت أريثيميا، هارت تاكيكارديا. النوع الرابع standing abruptly. طبعا هذا أيضا مثل فالسالفة همينه يشتغل نفس الشيء. decreases preload and has the same effect as Valsalva. Sudden standing increases the intensity of murmur in hypertrophic obstructive cardiomyopathy and mitral valve prolapse. It decreases the strength of aortic stenosis, mitral stenosis, aortic regurgitation, mitral regurgitation and ventricular septal defect. مثل Valsalva. نمبر 5 اميل نترات. هذا اميل نترات هو نفس التراي نترات الانجسيد يعني عذرا يعني نيتروغليسيرين انجسيد. هذا يشتغل طبعا فازو كونستركشن يعطى طبعا في علاجات الانجينا. هذا هاي العلاج المادة الكيميائية تستعمل في علاج الانجينا. ديكريز شو يسوي؟ ديكريز افتر لود يقلل مرحلة الافتر لود. الافتر لود مثل ما قلنا هي الليفت فنتركل اند دايستوليك في نهاية الدايستول. يعني وضع القلب الميكانيكي في نهاية الانبساط يقللها هاي المرحلة. اميل نترات increases شي زيد the intensity of aortic stenosis and hypertrophic obstructive cardiomyopathy and mitral valve prolapse. It decreases the severity of aortic regurgitation, mitral regurgitation and ventricular septal defects. هاي المرحلة. طبعا ويمكن اخوان تشاهدون وتسمعون المقاطع الفيديوية التي نشرناها عن الهارت مرمر. وإذا عندكم أي سؤال أنا خادم وحاضر في إجابتكم. Thank you for listening. شكرا جزيلا لإصغائكم.